كابيكاند نرحبوا بكم من جديد الناس الكل 8:11 على كابافيم. لقيت هذايا وقيت سونتي باش نحكيو شويه على السعال الديكي. الكحه اللي خلينا نقولوا احنا دون توقف. كيف اللي يكون من نوعا ما من الاعراض الخايبه والاعراض القويه للجريب. هل عنده علاقه بالجريب العادي والا هو في حد ذاته مرض وحده؟ شنو هي اسبابه؟ كيفاش نعالجوه؟ كيفاش نتوقعوا منه؟ اكثر تفاصيل نعرفوها مع المكلفه بالتثقيف الصحي بالاداره الجهوية للصحة بنابل زهيرة بن عشوية. نقولوا صباح النور. صباح الخير نرمين، مع السلامة. أهلا وسهلا، نورتنا. يعيشك، مرحبا بك انت زاده. الفريق اللي عمل معك الكل نحييهم محلاهم، نشاط وحيوية وخدمة تبارك الله. أكيد احنا جمال 7 متاع الصباح نبداو لنا متجندين، وقت ضحكة وقت ابتسامة وقت طاقة. طاقة إيجابية. كيفاش تقوموا بالطاقة الصباح؟ الطاقة يجيو لهنا تعرفوا الطاقة من تجي. برشا طاقة إيجابية الحقيقة. نصبح المستمعين الكل والمتابعين إن شاء الله نهارهم زين، نهارهم فل يا ربي. قبل ما ندخلوا في موضوعنا خلينا نعملوا الغابيل اللي ننساوها دكتورة. اللي اليوم 2 مارس في مستشفى محمد الطاهر المعموري في نابل فما نهير كامل على ذمتكم لتقصي نقص السمع، وهذه في العيادات الخارجيه. الوقت وقتيش ابارتير من 8 حتى المدي ساعة في سيونفيل. دونك محمد الطاهر المعموري هو سيونفيل، يعرفوه بالاسم هذا أكثر. عيادة مجانية لتقصي نقص السمع. مرحبا بهم الكل. بعد شوية ولا راهي بدات ممكن العيادات يمشيوا اللي ما سمعش الإعلان أمس. دونك ينجموا من توا يلتحقوا بالمستشفى طاهر معموري سيونفيل نابل لتقصي نقص السمع. واضح. خلينا نرجعوا لموضوعنا اليوم اللي هو السعال الديكي. خلينا نفسروه شنو هو. عارش اسمه السعال الديكي هذا هكا، ونتذكر يظهر لي ملقحين عليه من اللي احنا صغار كنا لقحنا عليه. صحيح. دونك سعال الديكي اسمه على جسمه بالفرنسيه كوكلوش، وباللغه العاميه متاعنا الوعواشه. فما ناس يتفكروا الاسم هذا، ناس الكبار يتفكروه، بالنسبه للجيل توا موجود ما يعرفش الاسم هذايا. سعال الديكي هو مرض بكتيري، سبب متاعه بكتيريا. العدوى متاعه معناها ينتقل، شديد العدوى نقولوا احنا، معناها فيسع ينتشر، فيسع ينتقل. ينجم يكون معاه سخانه، ينجم لا. خطير. علاش باش نحكيو عليه اليوم؟ خاطر هو مرض خطير. لشكون؟ بالنسبة للرضع، البيبيات اللي عمرهم خاصة أقل من شهرين، خاطر مازالوا ما عملوش حتى تلقيح ضد الكوكلوش، ضد سعال الديكي. وإلا الصغيرات اللي عمرهم أقل من زادة من 6 شهور، اللي ما كملوش نقولوا احنا البريمو فاكسيناسيون، معناها التلقيح الأولي الكل، ما خذوش 3 جرعات متاعهم. الصغار اللي بيبي صغار اللي ما عملوش التلقيح مش اختيار برك، ينجم يكون الله لا يقدر قاتل. نعاودوا ديما نحكيو عليه السعال الديكي والا الكوكلوش على خاطره يرجع معناها ينتقل كوباء كل 3 إلى 5 سنوات. يعاود يظهر. علاش يعاود يظهر؟ يعاود على خاطر فما العدوى من ناس ما لقحوش وهما صغار. نجم يكون ما لقاحش بالكل. وقت اللي يمرض يولي يعدي الناس اللي مازالوا الصغيرات اللي مازالوا ما لقحوش، ولا يعدي الناس اللي المناعه نتاعهم طايحه، والا يكون عنده مده طويله من اللي عمل التلقيح نتاعو وبدات المناعه نتاعو تضعف، يمرض هو بالمرض ويعدي الناس. التلقيح نتاعو اللي احنا عملناه الكل في المكتب ولا احنا رضع التلقيح باش نقول لك، نذكروا تلقيح نتاع الكوكلوش راهو موجود للصغيرات من عمر شهرين، يتعمل في الشهرين وفي 3 أشهر وفي 6 أشهر ومن بعد في العام ونص. دونك هذايا التلقيح نتاع الكوكلوش نتاعو معناها مدى الحياة، والوقاية بالطبيعة المناعة تقعد مدى الحياة. لكن فما ناس المناعة نتاعهم تنقص شوية كما قلنا، يوليو هما خزان للبكتيريا هذيك وينجموا ينقلوها للمرضى. كما قلت لك نخافوا على البيبيات اللي مازالوا ما عملوا حتى تلقيح والا ما استكملوش التلقيح نتاعهم الجرعات الكل، هما اللي نخافوا عليهم اكثر. دونك باش نعرفوا به السعال الديكي شنو، باش يعرفوه العباد، مش كل كحه راهي سعال ديكي هكا. دونك هو كما قلنا شديد العدوى، هو يمس الجهاز التنفسي. الكحه كيف هي؟ باش نعطيو المميزات نتاعها، لي كاركتيرستيك نتاعها. هو سعال سطحي متقطع ايغو حاد، يوفى بصوت شهيق عالي النبره كيما صياح الديك
بالضبط. إذاك علاش خذا اسم كوكلوش ديجا بالفرنسية، سعال ديكي بالعربية، على خاطر يذكرنا بسياح الديك. دونك هو كحة سطحية ومتقطعة وحادة، طوفة بك الشهيق هذاك يقولك ساعات تخش عليه باش تقطع عليه نفس بالسيف ما كمل الكحة هذيك. تتسبب فيه دونك بكتيريا. البكتيريا هذه تتعدى في الرذاذ متاع الكحة متاع العطسة عن طريق الهواء وإلا اليدين الملوثة والأسطح الملوثة. ايش معناها أيدي الملوثة؟ معناها أنا كيف نكح في الفداية وعندي البكتيريا متاع الكوكلوش، راك باللمس تنجم فوالا. دونك أنا واش نسلم على حد آخر ولا نمس حاجة وبعد يمسها اللي بعدي، وبعد هو باش يحك خشمه ولا ياكل ولا غيره، راهو باش يتعدى. وكما قلت لكم العدوى راهي سريعة، ياسر سريعة. هذاك علاش نخافوا ما تصاحبش معاها أعراض أخرى على غرار الكحة؟ معناها فما أعراض أخرى تنجم تكون موجودة؟ أكثر حاجة هي الكحة هذه، والكحة هذه تتواصل أكثر من 14 يوم. يعني أي كحة شايحة من غير بلغم خاصة عند صغير، احنا باش نركزوا الحقيقة عند الصغار، تنجم تجي عند الكبار كما قلنا. عند الصغار اللي هي تقعد أكثر من 14 يوم معاها ردان، معها معناها يرد وجهه يحمر وساعات وجهه يزرق الصغير هذاك، وينجم يتقطع عليه انفس. نجم تكون معها سخانه، نجم تكون لا. يعني ماهيش ما عندهاش علاقه بالجريب، ماهيش جريب، ماهيش الكوفيد، ماهيش معناها ما عندهاش علاقه بالجريب بالكل. ماهيش العلامات نتاع الجريب. كما قلنا الكحه هذه تنجم تكون مصاحبه معها سخانه وتنجم تكون لا، وما فماش سبب واضح. ماهيش برونشيت، ماهيش جريب، ماهيش التهابات نتاع الحلق، ما نلقاوش السبب. هي كحه وكهو ما نعرفوش السبب نتاعها، وتدوم 14 يوم او اكثر. بالنسبه للصغيرات، بالنسبه للكهول والا المراهقين دونك اللي هما اكبر شويه في العمر، وهي كحة زادة شايحة من غير بلغم، وينجم يكون معاها حاجات كما متاع البرودة، علامات متاع برودة، خشم يجري ولا خشم أحمر ملتهب وإلا التهاب في القصبات الهوائية. هذا بالنسبة للكهول. الحقيقة التشخيص متاع المرض هذايا كيفاش باش يصير؟ هو عن طريق كيف معناها المخاط، نعملوا تحليلك المخاط هذاك نتاع الشم كيما نتاع الكوفيد باش نعرفوا هو الكوكلوش والا لا. اذا كان عملنا صغير والا كبير وقيناه بوزيتيف في التحليل هذاك، وفما انسان عايش معاه تحت سقف واحد يعني، والا يخالط فيه والا لاهي بيه الثلاثه اسابيع اللي قبل اللي سابقه، وبعد ولا يكح. دونك هذاك زاده باش نعتبروه نشخصوا معناها كونه عنده الكوكلوش السوال هذيك من غير ما نعملوا نلجؤوا للتحليل. شنو المشكله دونك كما قلنا نتاع السؤال ديكي؟ شنو علاش نحكيوا عليه؟ علاش خطير؟ دونك هو خطير للصغيرات اللي اقل من شهرين خاصه، وبعضهم اللي اقل من 6 اشهر للوفاه. صحيح. كما قلت لك ينجم يؤدي الفشل في الجهاز التنفسي، يعني نقص كبير في الاكسجين، ونعرفوا اللي نقص كبير في الاكسجين ينجم يؤدي لتلف في الدماغ، خلايا الدماغ، ينجم هبوط معناها في الخدمه نتاع القلب هكاك، معناها حتى ضغط الدم يطيح، هبوط في الجهاز التنفسي مع هبوط في العمل نتاع القلب يؤدي بالطبيعه للوفاه. وبرشا صغيرات يتعداو من قسم الانعاش الطبي، وبعد ينجموا يمنعوا ينجموا لا، على خاطر باش نقول لكم نسبه الوفاه تتراوح بين 22 الى 50% في الحالات الخطيره عند الرضع اللي اقل من شهرين، اللي هما ما عملوا حتى تلقيح، والا اللي اقل من 6 اشهر اللي هما زاده ما استكملوش 3 جرعات نتاع ضد الكوكلوش. هذا مناش نخافوا. العلاج موجود. دونك العلاج اذا كان عملنا التشخيص في حاله مبكره وقينا دونك فما الكوكلوش هذه اللي هي بكتيريا، فما انتيبيوتيك مضاد لها حسب نوعيه الانتيبيوتيك. العلاج هذا المضاد الحيوي يكون مده يا اما 3 ايام والا 5 ايام، فكل المده هذيك حسب الحاله نتاع الصغير والا الكبير
ينجم يكون عن طريق الفم يعني باش ياخذ الدواء، واذا كان حالته ما تسمحش ياخذ زاده في العرق. ينجموا نستحقوا يعمل اكسجين والا برفيوزيون سيروم، والا يلزم ديزوبستركسيون نازال يعني نصرحوا الخشم، نرتحوا الجهاز التنفسي احنا والحاله اسكو فما اقامه في المستشفى ولا لا. هذايا باش يقدروا الطبيب اللي المباشر والا طبيب في المستشفى. في المده هذيك اللي المريض ياخذ فيها في المضاد الحيوي يلزم يتم العزل نتاعو سواء في المستشفى او في الدار. دونك غرفه في غرفه وحده نازلوه حتى لين يكمل الانتيبيوتيك نتاعو. بالنسبه للناس اللي عايشين معاه في نفس الدار معناها تحت سقف واحد احنا نقولوا وخالطوه مده المرض نتاعو باش ياخذوا زاده هما ادويات. فما ادويات باش يشربوهم باش نحميوهم ما يمرضوش بالكوكلوش بالسعال الديكي. الوقايه باش تكون هما يلبسوا البافيت نتاعهم، ديما يغسلوا ايديهم، يلزم تعقيم المكان، الايدي، الاواني، نهويوا الغرفه اللي موجود فيها المريض. هو بيدو يلزم يلبس البافيت اذا كان جاء بحذاه اللي باش يتلهى بيه باش يعطيه ياكل ولا باش يعطيه دواء باش يعتني به. دونك نردوا بالنا اكثر الحقيقه على النساء الحوامل، على الرضع اللي ما لقحوش، على الناس اللي المناعه نتاعهم طايحه، على الناس اللي عندهم امراض مزمنه في الجهاز التنفسي كيما الربو، فما لي برونشيت كرونيك معناها اللي عندهم التهابات مزمنه في الجهاز التنفسي. هذوما باش نخافوا عليهم اكثر ونعملوا الوقايه اكثر ونعطيوهم الدواء. فما انتيبيوتيك زاده ياخذوه. ناكدوا ونعاودوا على التلقيح، ناكدوا برشا على التلقيح. والامهات اللي عندهم معناها مواعيد تقولوا الطبيبه راك باش ترجع النهار هذاك ما تفوتش النهار هذاك، راهو نهار بحسابه في التلقيح في الاجنده هذاك، نهار بحسابه خاطر التلقيح هذاك مربوط بسلسله اخرى من التلقيح الاخرى اللي ما لازمش نضيعوا الحساب معناها ما بيناتهم باش تكون عنده فاعليه، خاطر كلهم يخدموا بعضهم، التلقيح الكل تخدم بعضها. وان شاء الله ربي يشفيهم وربي يعطيهم الصحه وربي يمتعهم بفضل لنا صغيراتنا الكل. دكتوره زهيره يعطيك الصحه، مشكوره جدا. يعيشك نرمين، يعيشك نرمين. كما قلت انت التلقيح في وقته، بربي ما تاجلوش وحدكم الامهات والاباء، ما ناجلوش وحدنا من روسنا ونقولوا لا صغيري مريض مانيش باش نهزوا للتلقيح. هزوا في الموعد نتاعو وخلي الطبيب نتاع المركز والمستوصف على مركز الصحه الاساسيه هو اللي يقول لك تاجل نهار ولا نهارين ولا قداش، وهو اللي يوجهك. ما تلعبوش بصحه الصغيرات فوالا على خاطر راهو التلقيح عندهم توقيت يلزم يتعمل فيه باش يعملوا لنا المناعه مدى الحياه. راهو الفاكسان نتاع السعال الديكي يشدنا مدى الحياه، لكن نعملوه في الاوقات نتاعو حسب الرزنامه الموجوده واللي هي في تونس، واللي الحمد لله معناها التلقيح في تونس الرزنامه نتاعنا والتغطيه نتاع التلقيح راهي جيده جدا. واضح دكتور، يعطيك الصحه على كافه التفاصيل. ان شاء الله هكا كنا اعطيناهم. هو انت المثقفه المكلفه بالتثقيف الصحي، وهذا دورنا انه نعطيكم ونحبكم تكونوا من المثقفين في المجال الصحي. راهو المجال الصحي لازمك تكون على اطلاع به وشنو فما وشنو ما فماش، باش لا قدر الله كي تتحط انت ولا ولدك عنده اعراض كيما هكايا ما تقعدش حايل ديريكت ما تعرف شنو عنده. وهذا طبعا مع التشخيص مع المختصين مع الاطباء والدكاتره. دكتوره شكرا لك، نهارك طيب. شكرا الدكتوره زهيره بن عيشاوي المكلفه بالتثقيف الصحي بالاداره الجهويه للصحه بنيابه الاسوعال. اديكي ردوا بالكم على صغيراتكم وربي ان شاء الله يفضلهم لكم، وحاولوا ديما تبقوا وتاخذوا ديما لي رونديفو اللي يعطيوه لكم الطبيب، تمشيوا حسبها وحسب الجدول الخاص بالتلقيح الموجوده في كل وجل مستشفياتنا العموميه. 8 و24 دقيقه نمشيو مع عبير في بلا ما نحس سويت على كبا.